نورتونا وشرفتونا، واهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا في السهرة اللي كله فيها هيروح، سهرة المايسترو. القوات تتقدم. كي يبدا انسان مبدع وانسان كذا يقول لك، ما يقولولوش مبدع، يقول لك مريض بالفن. الطاولة هذه الليلة مريضه بالفن. تحملتك ودللتك ومثل الطفل عاملتك فوق ما تتصور. عسلامة. عسلامة. شعلموك بالعربي؟ اعطيني سيجارة. علموها التكحيف التوانسة، عرفت؟ هات بركة التكحيف. من غير ما تكوني جنبي، من غير ما تكوني، من غير ما تكوني جنبي، امشي وتايه في دربي. من غير ما تكوني جنبي، امشي وتايه في دربي. أنا ملقب بشعر الزعيم، اسمعني، إذا مصر عندها أهرامات مصر، تونس عندها بورقيبة. هبت نسمة شالها الروح صحته، خفك القلب مشالها إطار وحال. نسمة شالها الروح صحته، فك القلب مشالها إطار وحال. هاي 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 كيطار وحال. اتهموني بالخيانة. كيفاش سلكت؟ عملت له قصيد على المباشر، يعني مانيش كاتبه مانيش محضرة، باش نقنعه اللي هو الزعيم الاوحد. اتاري يا حياتي كان كله كذب، انا بعترف لك، بعترف لك، بعترف لك يا روحي. كل الاذاعات مشاركة في خيانة وطنية. ليه ليه عاد يا حبيبي؟ من فضلك عديني المحكمة نبحث. ولكن ديما اقوى حاجة تنجم تهزك للذكريات هي الموسيقى. هي الموسيقى. يا حلو سيدي يا مسليني، يلي بنار الهجر كويني. يا حلو سيدي يا مسليني، يلي بنار الهجر كويني. فوق ما تتصور انا نادم على صبري، على اللي ضاع من عمري، عليك وانتي تحملني عذاب ظلمك وانا نصبر فوق ما تتصور. كلموني تاني تاني عنك، فكروني فكروني صحوا نار الشوق. المايسترو مع علاء الشابي 8:45 متاع الليل على كارتاج بلوس.